البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من مطبخ وتدابير ام ميساء. نحييكم وجيتكم بهذا الشربات البنات، نتمنى تجربوها، راهي رائعة سهلة خفيفة ظريف وتبغي تقدم باردة. المقادير هنايا عندي le zeste تاع ال citron كما راكم تشوفوا هنايا، ربيت زوج حبات تاع le zeste ودرت عليه كاس سكر، درت عليه كاس غير ربع تاع، يعني راكم تشوفوا في الكاس ناقص زوج صباع تاع ليمون. اللي يبغيه يجي شوية حامض يدير كاس سكر كاس ليمون، وهنا عصير الليمون بالطبع. وهنا عندي pot yaourt، انا درت تاع الاناناس، هي يا الاناناس يا الليمون، درت الاناناس وجاب به روعه. هنا نقبض هاد المقادير نميكسيهم مليح مليح ومن بعد نخلط. قلت لكم هذا الشربات خفيفة ظريفة ويجي بنين بزاف ويقدم بارد كما نقولوا حنا. جربوه البنات ورجعوا لي الخبر. نديروا يطرو نص تاع ما، نحركو مليح، نديروا des tranches تاع ال citron ونخليه يبرد ومن بعد نقدمه. وهنا نعطيكم ملاحظة، قبل ما تقدموه صفوه باش هذاك le zeste تاع ال citron ما يجيكمش كيما الحبيبات فيه. نتمنى عجبتكم الوصفة، كما قلت لكم دائما مع الوصفات الخفيفة الظريفة. ما تنسوناش بال j'aime، ال commentaire، ال partage للمزيد من الوصفات. صحة رمضانكم، صحة سهرتكم، كل عام وانتم بخير. الى فيديو مقبل ان شاء الله، سلام.